حذر خبراء في الحفاظ على البيئة من أن أسماك القرش المفترسة التي تعيش في البحار منذ ملايين السنين معرضة لخطر الاختفاء من البحر الأبيض المتوسط بسبب الصيد الجائر والتلوث بالبلاستيك الذي يخنق هذه الحوتيات. وقال الصندوق العالمي للطبيعة إن أكثر من نصف أنواع أسماك القرش والشفنينيات في البحر المتوسط معرضة لخطر الانقراض. واعتبرت المنظمة ليبيا وتونس أكبر المذنبين في هذا المجال، إذ تعلق في شباك مصايد كل دولة منها حوالي 4200 طن من أسماك القرش سنويا، أي 3 مرات ما تصطاده إيطاليا التي تعتبر من الأكبر في هذا المجال. وفي حين أن بعض الأنواع مستهدف للغذاء، فإن العديد من أسماك القرش التي تصطاد في البحر المتوسط تعلق عن طريق الخطأ في شباك مخصصة لأسماك أخرى. وإضافة إلى ذلك، يؤدي التلوث البلاستيكي الهائل إلى تعريض أسماك القرش للخطر، إما من خلال الدخول في معدة هذه الحيوانات أو عن طريق التشابك بهذه المخلفات البلاستيكية القاتلة.